ويدي ويدي الراي يا وزليدي زريخ الهميلو وتسوخ الهميلو يا رباتي بلال يا جزيري يا جزيري. قول بعض الكلمات بالعربية للجماهير العربية والمغربية أيضا حول استدعاء الزكي لك إلى المنتخب المغربي. المهم غادي نهضر شوية بالعربيه، ولكن عندي العربية عيانه شوية حيت كنهضر بالشلحه، ومهم ماشي مشكل. المهم فرحت بزاف، ومهم ان شاء الله كنتمنى ان شاء الله لا كي المهم باش نلعب مع المنتخب. المهم فرحت بزاف وديما مغرب، وان شاء الله غادي نديروا واحد الماتش contre la Guinée، ان شاء الله on va gagner ce match. شكرا لك فيصل وبالتوفيق ان شاء الله. إذا أعجبك الفيديو، لا تنسى الإعجاب والتعليق، ولكي يصلك كل جديد اشترك الآن.